نوض. جيت لي اختار على ال ménage هذا. نوض تاكل واذن، نوض. أدل. ايه. صافي، شحال صمنا احنا؟ اليوم الاول، بسم الله. اوبا اوبا اوبا، عييت، كنت نجري. هاكول على حبست قضيان هذاك، كمل باش تحبس، كمل. تكملت خلاص، راني لهنا، يعطيك الصحة، ربي يحفظك. وال vermicelle اللي بالحليب اللي قلت لي طيبيها لي، درت عليها حالة، على ما كليتهاش. vermicelle؟ ايه. في رمضان كنا انا vermicelle بالحليب، علاش انا bébé انا؟ عرفتها عرفتها. انا على حساب ما فهمت ما شكيتش حيتزوج بها هذا، عاد خلاص مال بيناتهم. معليش نقول لك حاجه، لا بزاف الطياب هذايا، حنا على زوج عباد او قدرها صغيرة ومقله تكفينا. اه oui، خليني ساكته خير، نتفرج في المسلسل تاعي. ما قلت والو انا، دوك اللي يقول كلمة يخرج من البلاد ولا كيف؟ وزيد بزاف المصروف بزاف، او الشهر مازال لازم نلقاو ربحتينا، لكن طلبي مني بزاف قضيان انا. ساسي خليني نتفرج المسلسل تاعي خير ما ندير لك مسلسل درك هنا. ولا انا كش ما قلت انا نهضر على الخبز هذاك اللي ترمى هذاك، والله غير حرام هذاك الخبز يترمى. ساسي شوف، انت ترمضن في النهار، انا حرمضن لك درك في الليل. خليني نتفرج او. هذه سميها انت. يا اخي مازال الحال باش يأذن الامساك.